ابنها تبرى منها حتى ابو دنيا هذا لا تظلمها. حسبي الله من ظلمها. تغيرت عقول، تغير كل شي ضدي، بقول كلام بكل إرادة من اللي وقف جنبي. ما أملك غير الآه، قلبي محروق جواه، دنيا ذلي ماكو غير يدوسي أكثر. عمري ضاع بكل سهولة، الله أكبر. ناس كذابة غدارة، بدمهم تمشي حقارة. تبا دنيا صعبة، تبا شخص جارح، تبا ناس حقيرة همها بس المصالح. نعمة صدمة محنة منا عتمة نقمة، ما يهم ظلمة أعمى زاد سمة. عيشة ذئب كتاب سراب، إنساني ما في بقلبه رحمة. راح أغير هسه أسلوبي، راح أغير حتى إحساسي، إيقاسي إيناسي وسواسي الحزن براسي. شلون اعيش وهالناس بيهم ماكو احساس؟ شلون اعيش وهالناس بيهم ماكو احساس؟ يا حسرة لو اجرها تطلع وياها الروح، عن حلم عمره اتكلم القى يمي مذبوح. عن ناس بفرحك يمك بالشدة كلها تروح، عن احلى ايام بعمري تضيع بلا اسباب، عن بسمة ما تمر لي يشهد الله بس عذاب. يا حسرة بتش صخرة بصدري جمرة، ذكرى مرة قلبي شيب واني شاب. ملت من الدموع، ملت من الحزن، مخنوق يوميا ون ودي اصيح بعد صوت ارد اموت. ربي فتوى خذها روحي قوة جراني النفس، تعلي ناس تنصي عالي دنيا تفتر بالعكس. هل ان الحزن اخويا يمتى يتركني ويحس؟ اين المفر من القدر؟ ان العجب قد انكتب بدنيا همها لك كبير. ابن الحرام صار الاول واحنا صرنا بالاخير. شلون اعيش وهالناس بيهم ماكو احساس؟ شلون اعيش وهالناس بيهم ماكو احساس؟ وهالناس بيهم ماكو احساس؟ شلون اعيش وهالناس بيهم ماكو احساس؟ شلون.